السلام عليكم ورحمة الله. أصبحنا وأصبح الملك لله. الأجواء اللي عندنا حنا دابا الثلج، ودابا كتصب الشتا. ما كرهنا هاد الشتيوه من البلاد. دابا كيحاول كيذوب الثلج ما شاء الله، الحمد لله ما بقاش البرد، سخون الجو. الحمد لله على كل النعم، اللهم لك الحمد يا سيدي ربي. الناس كيحيدوا الثلوج من حدا البيبان ديالهم. هنا هاد الليلة كاملة الثلج كيصب، راه.